السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من برنامجنا شارك واربح مع جيمو. اليوم رانا متواجدين في محل عمو هشام لملابس الاطفال. سؤالنا نهار اليوم يقول: كم هو عدد ارجل العنكبوت؟ العدد هو 8. وكنشوفوا صحابنا اللي يعرفوها ولا ما يعرفوهاش. مرحبا. السلام عليكم، الشاطره، واش اسمك؟ ها؟ راني. غار وشنو؟ رانيا. راني، شحال في عمرك؟ 5. 5. السؤال يقول: كم هو عدد أرجل العنكبوت؟ العنكبوت شحال عندها من أرجل؟ شحال عندها؟ 3، 4، 5، شحال عندها؟ 5. 5. اكتب لي 5. للأسف إجابة خاطئة، معليش ديرنا هكذا. السلام عليكم، واش راكي؟ لاباس. لاباس، واش اسمك؟ منال. منال، شحال في عمرك؟ 8 سنوات. 8 سنوات. سؤالنا يقول: كم هو عدد أرجل العنكبوت؟ العنكبوت شحال عنده من أرجل؟ شحال عنده؟ 4. 4. للأسف إجابة خاطئة، شكرا. ديرنا هكذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكي؟ لاباس. الحمد لله، واش اسمك؟ نهلا بن مصر. نهلة، الله يبارك، شحال في عمرك؟ 12 سنة. 12 سنة. سؤالنا يقول: كم هو عدد أرجل العنكبوت؟ العنكبوت شحال؟ 8. متأكدة ولا نبدلو؟ متأكدة. متأكدة 8؟ إيه. الله يبارك، ما شاء الله. أحسنت. أما والله يعطينا الجائزة تاعنا. إجابة صحيحة. شكرا. شكرا. وين صحبتكم، صحة رمضانكم. صح فطوركم وصحة رمضانكم.